بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الكرام، من جوامع كلم النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث العظيم الذي يلخص طريق السعادة الحقيقية بكلمات قليلة جامعة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 4 إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: صدق القول، وحسن الخلق، وحفظ الأمانة، وعفة مطعم. والحديث في صحيح الجامع للشيخ الباني رحمه الله تعالى. فهنيئا لمن جمع هذه الخصال، فقد فاز بخير الدنيا ونجاة الآخرة. اللهم ارزقنا صدقا في القول، وحسنا في الخلق، وأمانة في السر والعلن، وعفة في المطعم، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم آمين يا رب العالمين.